أهلا بكم مستمعينا في بودكاست تواقع. هذا البرنامج من إنتاج سبر. طبعا اليوم تجربة جديدة وحلقة جديدة وإحساس مفعم بالحيوية، إحساس إنه أنا وصلت وحققت شيء أبغاه، إحساس غريب، وإن شاء الله إنه الكثير منكم يجرب هذا الإحساس. طبعا ما أوصف لكم إحساسي وأنا اليوم قاعدة أسجل أول حلقات بودكاست تواقة، البودكاست اللي تمنيته تقريبا من أكثر من سنة، وأنا أسعى إنه يكون عندي بودكاست خاص فيني، يكون عندي صوت أقدر من خلاله أوصل لأكبر شريحة ممكنة، وإنه أغير لو شخص واحد للأفضل. جميعنا نعلم أو نعرف إنه النفس تتوق للنجاح والتغيير للأفضل. طب إيش هو التغيير الإيجابي؟ أو خلونا بمعنى أصح نعرف إيش هو التغيير، أو إحنا إيش حابين نغير بأنفسنا. كل شخص فيه شيء سلبي بحياته أو بشخصيته حاب إنه يغيرها، فخلونا نعرف إيش يعني غير يعني بدل، يعني انتقل من حال إلى آخر. طبعا كثير يجهل إنه الحين وبهذا الوقت إحنا نمر بأزمة إنه إحنا قاعدين نهمل أنفسنا، نهمل تطوير قدراتنا بشكل كبير، وهذا من أخطر الأزمات اللي إحنا الحين نمر فيها ويمر فيها شبابنا اليوم، اللي هي أزمة إهمال تزكية النفس، تنمية الذات وتطويرها. نجد الغالبية منهم ينتظرون أن يأتي التغيير والإصلاح من غيرهم، يعني كثير ينتظر، والله أنا جالس وأنتظر إنه الشخص الفلاني هو اللي يغيرني، الشخص الفلاني هو اللي يوصلني للوظيفة الفلانية وللمنصب الفلاني. طب أنت جالس، أنت مو قاعد تشتغل على نفسك، أنت مو قاعد تطور قدراتك، أنت مو قاعد تمشي. طب هو وصل بقدراته، يعني أنت لما كذا جالس وتبغى الناس يغيرون منك، طب أنت مو قاعد تسعى. أول مرحلة هي السعي في أي شيء إحنا نبغاه، لازم نسعى، لازم نحاول. أنا عندي قاعدة تقول إنه try again and try again and try again، في الأخير بنوصل للشيء اللي إحنا نبغاه. لازم من المحاولة، لازم إنه إحنا نسعى. طبعا ناسين بذلك أو متناسين إنه أساس أي إصلاح أو تغيير حقيقي يجب أن يبدأ من الداخل. كثير يهمل هذا الشيء. طب أنت إذا ما تحركت، أنت إذا ما اشتغلت على نفسك، ما راح توصل لأي شيء بالحياة. طبعا أود أن أذكر نفسي أولا وأذكركم مستمعيني بأن تزكية النفس والارتقاء الفكري والأخلاقي هو أساس أي نهضة. حتى سبحانه يقول لا يغير ما بنا من ذل ودمار وتأخر عن بقية الأمم، كما قال في قاعدة ربانية تقول إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. هذه قاعدة ربانية، هو رب يقول أنا ما بغير من قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. إذا رب يقول هذا الشيء، فمين أنت عشان تقول لا والله أنا ما راح أتغير والشخص الفلاني هو اللي بيغيرني، أو الوظيفة الفلانية هي اللي بتغيرني، أو والدتي هي اللي بتغيرني. فلازم نعرف فكرة إنه إحنا لازم تبدأ هذا الشيء من داخلنا، لازم يكون عندنا رغبة بالتغيير، رغبة صارمة جدا، وسعي إنه إحنا لازم نتغير. طبعا من أهم مراحل التغيير الإيجابي هي الإقدام بجدية، ومو فقط إنه التغيير، أي شيء نبغاه بالحياة لازم إحنا نقدم عليه بجدية، يكون عندنا فعلا رغبة عارمة إنه إحنا نوصل لهذا الشيء. لازم يكون عندنا قوة سعي، قوة صبر، لأنه بتقابلنا أشياء مرة كثير، بس لازم يكون عندنا الصبر، لازم يكون عندنا الجدية، إنه إحنا والله فعلا حابين نتغير، أنا فعلا شخص حاب يوصل للشيء اللي يبغاه. طب أنت شلون بتوصل إذا أنت مو قاعد تحاول؟ فلازم نؤمن بفكرة إنه التغيير لابد أن يأتي من الداخل ومن رغبة صارمة على التغيير، ونكون جادين بهذا الموضوع. طبعا في مراحل كثير للتغيير، ولازم احنا نعرف هذه المراحل عشان نقدر نساعد أنفسنا إنه والله احنا فعلا نتغير للأفضل. طب إيش هي هذه المراحل؟ أول مراحل التغيير الإيجابي هو قلت لكم بالسابق إنه يقدم بجدية على هذا التغيير. لازم إنه أنت فعلا تكون عارف وموقن إنه إحنا لازم نسعى، ولازم نكون جادين جدا في هذا الموضوع. طيب إيش هي المرحلة الثانية؟ في مرحلة تسمى مرحلة الإسقاطات. طب إيش هي مرحلة الإسقاطات؟ أنا أول مرة أسمع بهذه المرحلة، وكثير يجهل هذه المرحلة، وأنا أعتقد بالنسبة لي طبعا
وبالنسبة لكثير من الأشخاص اللي فعلا خاضوا تجربة التغيير ووصلوا للأشياء اللي هم يبغونها في هذه المرحلة، مرحلة الإسقاطات. طب إيش هي هذه المرحلة؟ أنا مو عارف إيش هي. طبعا هذه المرحلة كثير منا يكون الحين هو فيها بس مو عارف إيش هي هذه المرحلة. المرحلة هذه هي مرحلة يكون فيها الشخص ما يرى أنه سبب في مشاكله ووضعه الحالي. شلون يعني والله أنا في مشكلة الآن في وظيفتي، فقاعدة أطلع نفسي منها زي الشعرة من العجين، أقول أنا مالي دخل، والله فلان السبب، والله مدير السبب، والله الوقت السبب، والله الزمن السبب، والله عيالي بالبيت هم السبب، والله والدتي هم السبب، والله زوجتي، إنه إحنا نرمي وضعنا على الأشخاص الثانيين. إحنا ما نواجه المشكلة ونقول إحنا السبب. فكل يعني الظروف الخارجية هذه أبدا ما لها علاقة بالوضع اللي أنت فيه. فكثير يرى إنه مثلا أم القاسي المتسلطة هي السبب، أقاربي والله هذا سحرني وهذا حسدني، وأنا حكومتي ظالمة وضيعت علي فرص، بلدي غير متفهم، والمضطرب الجاحد الذي يدوس على الأمال، أو الزمن المخزي الذي نعيش فيه. حتى يصل لمرحلة عند بعض الناس يلوم الدهر. يعني فعلا في أشخاص يلومون الدهر، والله هذا الزمن هو السبب، والله إحنا في وقت هو السبب. طب يعني شلون أنت وصلت لمرحلة أنه تلوم الخالق؟ ففي كثير يوصلون لهذه المرحلة، وهذه من أخطر المراحل. عشان تغير من نفسك أنت لازم تعدي هذه المرحلة. طيب شلون نعدي هذه المرحلة؟ طبعا في هذه المرحلة الإنسان لا أمل منه من تغيير وضعه أبدا بتاتا البتة، أو حتى أنه يتشافى من هذا المرض، أو أنه يقدر يتغلب على مشكلته. أغلب الناس بالذات أمتنا اليوم يعيشون في هذه المرحلة، وكثير نلاحظ بوقتنا الحاضر أنه والله الزمن، والله إحنا بالسنة، والله الجيل الفلاني هو السبب، وندخل بدوامة ما لها نهاية، وناسين أنه ممكن إحنا يبدأ التغيير من عندنا. طبعا بعد هذه المرحلة نجي لمرحلة الاستيعاب، واللي هي المرحلة المهمة واللي إحنا جميعنا لازم نوصل لها، إنه إحنا نستوعب أي شيء يصير. إحنا لازم نكون فاهمين المشكلة، ولازم نعرف ونيقن إنه هذه المشكلة منا إحنا، مو من الظروف الخارجية والظروف المحيطة بنا. ما نرمي أشياءنا على الغير. يعني نوصل لمرحلة عقلانية شوي. إحنا أوكي أنا تأخرت على دوامي، والله أنا نمت متأخر، أنا السبب. يعني إحنا لازم فعليا نوصل لهذه المرحلة من الإدراك والصراحة مع الذات، عشان نقدر نطور من نفسنا ونعدل ونصلح ونبدل. أما والله لو أنا بجلس أرمي مشاكلي وأشيائي وظروفي اللي قاعدة تصير فيني على دوامي، على أهلي، على زوجتي اللي ما قومتني للدوام، على الزحمة اللي بالطريق، إلى متى؟ فإذا ما حصلت مرحلة الاستيعاب، وهذا أمر لا شك منطقي، فمن لا يعترف بوجود المشكلة لن يحلها أبدا مطلقا. طيب بعد مرحلة الاستيعاب والإسقاطات وهذه المراحل نجي نوصل لمرحلة الاستعداد. طب إيش هي مرحلة الاستعداد؟ الحين نجي لمرحلة إنه إحنا جاهزين، I can do it. أنا في مرحلة الاستعداد اللي خلاص يلا دن. طب إيش هي مرحلة الاستعداد؟ مرحلة الاستشارة والسؤال، بعدين تخطيط، وأخيرا نطبق ونحاول وننفذ. طبعا التنفيذ هو صلب الإنجاز في كل شيء، بس لازم قبل التنفيذ يكون عندنا سيستم معين إحنا نمشي عليه، اللي هي مثل ما قلت بالسابق مرحلة الإسقاطات، مرحلة الاعتراف، ومرحلة الاستعداد. طيب في نص شعري يقول: ما نيل المطالب بالتمني، ولكن تؤخذ الدنيا غلابة، وما استعصى على قوم منال، إذا الإقدام كان له ركابة. فإذا هذا البيت يقول كذا، وفي آية قرآنية وقاعدة ربانية تنص على أنه ما في أي تغيير بالحياة يصير من الخارج. أنت لازم تغير نفسك من الداخل، لازم تتعايش مع فكرة أنه والله أنا لازم أعدل من نفسي، أنا أمر بهذه المشكلة لأني أنا السبب. هذا البرنامج برعاية بن فاضل للأجهزة. طيب نجي الحين لمرحلة مهمة جدا. هذه المرحلة أنا أشبهها بالشخص اللي يتمرن، الشخص اللي سواء سمين وحاب ينحف، أو سواء نحيف وحاب يعضل شوي. فلازم الاستمرارية.
يعني ما راح يعضل فجأة كذا، يعني ينام يصحى وهو معضل، أو ينام ويقوم هو نحيف. لا، لازم يكون عندنا إنه مرحلة المحافظة والعزيمة والإصرار والصبر، ونتأكد دائما إنه ما في محاولة تبوت بالفشل أبدا. أول محاولة ممكن إن نحن نفشل، بس تاني محاولة يعني إمكانية الفشل فيها تكون قليلة ضئيلة جدا. ثالث محاولة أكيد بنوصل للشيء اللي إحنا نبغاه. فعشان نحصل على نتائج لازم نضمن الاستمرارية، طبعا استمرارية النجاح، وإنه رعاية التشافي للوصول إلى بر الأمان. إحنا لازم نوصل إلى هذه المرحلة، إنه إحنا نوصل لبر الأمان. إحنا والله وصلنا وخلاص، الشيء أنا حطيت خطة، وهذه الخطة مشيت عليها وحققت اللي أنا أبغاه، خلاص بكذا أنا ارتحت، والآن وقت إني أجلس وأشوف وأتفرج بالرايح والجاي. طيب، في كمان مرحلة بعد مرحلة المحافظة على هذا الاستمرارية في النجاح والتغيير للأفضل، مرحلة القضاء على المشكلة. طب شلون إحنا بنقضي على المشكلة؟ طبعا في هذه المرحلة أول شيء لازم إحنا نتأكد من حدوث التغيير. لازم إحنا نشوف فعلا إنه إحنا قاعدين نحس بتغيير ولا لا، لأنه طالما إحنا مو قاعدين نحس بتغيير، إحنا إيش قاعدين نسوي؟ طالما أنت حاولت مرة ومرتين وثلاث وأربع وخمس وأنت مو قاعد تشوف تغيير، أعرف إنه في شيء غلط، أنت قاعد تسوي شيء غلط. فترجع من جديد وتعدل وتشوف الخطأ وين وتبدأ من جديد، إلى طبعا إنه نوصل لهدف مرجو، للهدف اللي إحنا نطمح له من البداية. طبعا في هذه المرحلة يشعر الإنسان فعلا أنا تغيرت. لازم أنتوا توصلون لهذه المرحلة، وما أقول لكم إنه صعب، بس كمان مو سهل. لازم يكون عندنا عزيمة، لازم يكون عندنا إصرار إنه فعلا والله إحنا حابين نتغير. طيب، في هذه المرحلة بيكون في أشياء سلبية كثير بتمر. طب جواهر، إيش هي هذه الأشياء السلبية اللي ممكن تأثر علينا؟ مرحلة المثبطين، مرحلة الأشخاص، عرفتوا هذول اللي نفس حبة الحيل بالرز. اللي ما في شخص تخلو حياته منهم. في كثير يعني، وحتى الحين في كل شخص أكيد بحياته هذا الشخص اللي على الزلة، والله أنت ما تقدر، والله صعب، ترى صعب عليك، ترى أنا قال لي فلان إنه الشيء هذا صعب جدا. طب أنت جرب، لا تسمع، لأن أنت بتقابل أشخاص مرة كثير من هذه الفئة وبتنزعج، ولو بتجلس تفتح أذانيك لهم صدقني أنت ما راح توصل للشيء اللي تبغاه. فكلنا فعليا كلنا ما في حياة تخلو من هذول الأشخاص. وأنا للأمانة للآن ما أعرف الأشخاص هذول هم إيش يبغون. طالما أنت شخص مو حاب تتغير، طالما أنت شخص تبغى تظل كذا الناس تمشي وتعدل من نفسها وتتطور من قدراتها وتتعلم وتمارس هواياتها وعايش حياتها، وانت تتفرج ويلا على الزلة انت شلون سويت كذا؟ ترى مو صح، ترى مو بالشكل، يعني انت سويتها بس ترى مو بالشكل الصح، ترى والله انت ما تقدر، صعب جدا انه انت توصل للشيء هذا. ليه؟ ترى سمعت فلان قال انه في واحد يعرفه طب خلاص انت مو حاب تتغير، انا حابة اتغير، لا تأثر علي بكلامك. ففي في أشخاص فعلا مدمنين السلبية ويحبون يأثرون على اللي حولهم. وفي للأسف بعض الأشخاص يشوفون إنه هذا العالم عالم سوداوي بشكل غريب. طبعا من المؤكد إن كل شخص فينا يعرف أشخاص من هذا النوعية. طبعا مهما كانت الأمور تسير بشكل طيب إلا ما يطلع لك هذا الشخص. فإحنا نركز على الجانب الإيجابي ونترك هذا الجانب السلبي. طبعا هم هذول الأشخاص بالذات لا، هم يشوفون الجانب السلبي ويتركون الجانب الإيجابي. عشان كذا إحنا فعليا لازم وضروري نتخلص منهم وما نلقي لهم بال، نمشي نسعى بالحياة. هم كذا ما راح يتغيرون. طبعا هذا لا يعني إنهم سيئون، لكن شوي عندهم لبس في موضوع ما. طيب، في أشخاص يرمون كلمات فيها سم. طبعا هذول فئة ثانية، هذول فئة يعني قوية أكثر. هذول اللي إذا رموا لي الكلمة ممكن تجلس أسبوع كامل بغرفتك مسكر عليك، ويا كثرهم بحياتنا ويا كثرهم بحياتي أنا بالذات.
بس لا نلقي لهم بال. أوكي ممكن إحنا نزعل، ممكن نتضايق إنه ليش سوى زي كذا، خصوصا لما يكون شخص قريب منك، بس كمان ما نجلس نبكي على الأطلال وإنه هو ليش سوى زي كذا وأنا فعلا، ونجلس نفكر وإنه فعلا أنا ما أقدر أغير من نفسي، أنا ما أقدر أعدل، هو صادق يبكى. لا، فندخل لدوامة جديدة اللي هي إن إحنا ما نقدر. وهذه المرحلة اللي لازم نركز عليها. إحنا خلاص وضعنا خطة وإحنا لازم نمشي عليها، ولازم نعدل من نفسنا ونغير ونبدل ونطور من ذاتنا ونوصل للشيء اللي نبغاه. أنا والله أنا أبغى أنحف، راح أستمر وراح أنزل كم كيلو اللي أنا أبغاها. أنا باخذ الماجستير، راح أتعب إلى ما أوصل لشهادة الماجستير. أنا أبغى الوظيفة الفلانية، إذا أنا لازم أسعى لها ولازم أوصل لها. فكل شيء في الحياة، كل شيء طبعا كل شيء بالحياة نصيب، لكن إحنا لازم نسعى، لازم نتعب، لازم شوي نشقى. ما راح يجينا أو إحنا جالسين الشيء اللي إحنا نبغاه، لا، لازم نتحرك، لازم نتعب، لازم نسهر. طبعا في في أشياء كثير سيئة بتحصل لنا وإحنا قاعدين نغير ونبدل من حالنا، لكن إحنا لازم نصبر. يعني ما في شيء يجي بالساهل، عشان كذا لازم من البداية نعرف إنه والله هذا الطريق شوي متعب بس مو صعب. لازم ندخل هذه الفكرة بمخنا ونعرف إنه إحنا جالسين نمشي بطريق هو مش صعب لكن كمان مش سهل، بس إحنا رح نوصل. لازم نحط ببالنا إنه إحنا I can do it everything. أي شيء الشخص يبغاه هو قادر يوصل له. طيب وصلنا الحين لنهاية حلقتنا اليوم، وأحس إني تكلمت كثير بس أتمنى أني وصلت لكم شيء بسيط من مراحل التغيير الإيجابي والتغيير من النفس وتطوير النفس، وإنه في كثير من المراحل بحياتنا بيجونا هذول الأشخاص بس لازم نتخطاهم ولازم ما يأثرون فينا، لأنهم مثل الثعبان اللي يلدغك ويمشي. طبعا حاشا أن نشبه هؤلاء الأشخاص طبعا بالثعبان، لكنهم قد يلدغون بلدغة سريعة بكلمة هم لا يلقون لها بالا، لكنها تؤثر طبعا فينا مثل السم. طبعا هذا مو معناته أنه إحنا نقاطع الناس وما نكلمهم، ولكن معناته أنه إحنا نتجنب التأثر. لازم مو كل كلمة وكل نظرة إحنا نتأثر، لا، لازم يكون في شوي قوة، في شوي نكون صارمين بهذا الموضوع، وإنه خلاص يعني إيش يعني نسمع من هنا ونطلع من هنا على قولتهم. في إشارات سلبية بسيطة أو تلميحات سيئة عابرة إحنا يعني تصدر من هؤلاء الأشخاص وتأثر فينا على مدى طويل، وأنا ما أدري صراحة هذول الأشخاص متى ينقرضون، لكن عافانا الله وإياكم أن نكون من هذول الأشخاص. طيب لازم نتذكر دائما أن التغيير ينبع من الداخل بغض النظر عن ظروفك المحيطة. أول شيء إذا كان هدفك تغيير حياتك للأفضل، وإذا ما أخذت هذا الهدف بصدق، صدقوني ربي بيكون عون لكم، بيعينكم على هذا الشيء وبيساعدكم أنه توصلون وتحققون هذا الشيء، وبينبهرون الأشخاص اللي حولك من الأشياء اللي بتظهر عليك. يعني يوضح النتائج اللي قاعد تظهر عليك إنك شخص فعلا سعى وغير وبدل من حاله، وإنه والله فلان، شفت فلان اللي كان تغير الحين وصار أفضل وصار عرفتون. فحاولوا قد ما تقدرون وانتم دائما تطورون من نفسكم، من تفكيركم، من الأشياء. يعني حتى الأشخاص اللي يعني حولكم طوروا منهم، يعني كونوا أنتوا البداية الجيدة. فبس يعني اليوم كثرت شوي عليكم بالكلام وأخذنا شوي وقت طويل، بس أتمنى من كل قلبي أنه هذا البودكاست يؤثر فيكم بشكل إيجابي ويساعدكم على التغيير والتعديل بحياتكم، وبإذن الله أنه يعني أوصل لهدفي من هذا البودكاست. طبعا ما أدري إيش أقول للأمانة، لكن كل كلامي الأخير كان يعني أنه أنتوا لا توقفون أبدا عن المحاولة والاستمرار عشان تحققون الشيء اللي تبغونه. وهذا الكلام طبعا راح استمر أقوله في كل حلقاتي الجاية بإذن الله. استمروا، keep going أبدا، never لا تستسلمون، don't give up أبدا مهما كانت الظروف المحيطة.
لا تستسلمون عن تطوير ذاتكم والتغيير من نفسكم للأفضل. طبعا خلاص وصلنا للنهاية. أتمنى أني ما طولت عليكم، وأتمنى أنه كنت ظل خفيف عليكم وعلى مسامعكم. أعزائي المستمعين، كانت معاكم جواهر الشهري. طبعا اللي حابين يكونون على تواصل دائم، أنا موجودة دائما بالإنستغرام، موجودة بالسناب شات، وعندي كذا منصة اجتماعية، وموجودة تقريبا بكل السوشيال ميديا. ف جي شرطة تحت بلوجر، هذا حسابي في كل مكان. إذا حابين طبعا أكون معكم بكل مكان أنا ما عندي مشكلة. فحياكم، وما عاد في شيء للأمانة. نلقاكم بإذن الله على خير في حلقة جديدة وبودكاست جديد. في أمان الله.